يا ماما التطور دقا ماما انت لهين في الشقه دقا اختي بقى التطور من زمان من مادو بس تپور دے علي عروي يا تو ما پر ما عروي پور من ها يا ماما پر التطور دقا خالتي دير قال ماما تو كنت شو عروي طبعا في سكر اما بعد التطور بعد عروي يا اجبت چیز كمان دير قال بابا جيز نمرت هذا قولك ثاني تزار تطور يا بردقالي هذا هرشا تزار تطور دير قال هذا هرشا تزار تطور دير قال بردي هذا هرشا وهذا هرشا मैं खेल उल्टी थी تليفون دير في التليفون كذا الكريم ما تدير قال فرجة تك إنساني تومي 10 لكان لك لك زرع سينا كده وادر مرا ماما زرقول وزرقولا لا مرقومة كتب هذا زرقولا بنت هذا جيل ودي لا وزرقولا زرقولا كم بس تطاف بردقالي باكيتا يا زرقولا زرقول شيرين الشرينة كتب هاي شرين معلي كتب هاي شرين كتب هوا قول سيف कर كتب هاي شرين كتبها قول سيف करो का شكرا لك بان वाला है वो قول سيف कर بردقال ماما دي خاطا ورقم على كتبها 4 وها 080 ليش برضو بس लग बढ़ू नहीं मां हेलो वालेकुम सलाम अब ठीक ठाक है अल्हम्दुलिल्लाह मैं अब्दुल कादिर है जी हाँ जी अब्दुल हम